عليكم. هلا جايين نحن انا ومياس بدنا نصيد اسقلي او ما يسمى بعصفور التين. هاي في صوت واحد هوني عم يغري. هاي شجرة التوت نجي بنصيد عليها نحن. بدنا نثبته بس لبين ما نصيد صور مقطع صغير. معنا 9 ومعنا ضغطية تشيكية 9 بايكل روسي، ومعنا ضغطية تشيكية 4.5. كيفك خال؟ ابو عمار ماله هو؟ وقع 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 أول واحد. معاكم هارون الزين، مرحبا. بابا دقينا الظهر، هات لنا. هذا الطاقية السودي بنسميه نحن الشماس، وفي منه اللي بيجي طاقية حمراء بنسميه الخوري. كيفك خال؟ تدير مو تسكر تدير علي هيك بيسكروا الواحد يجينا لفوق. هلا خال 8:30.